أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله
الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين